كاس افريقيا راه كنتو عارفين شكون اللي كان المنافس تاعنا في التنظيم، ومنذ ذلك الحين وهو تيحاول جاهدا أنه يبين أننا ما قادرينش، وبدات بالمؤامرة الحقيقية نتاع الكلاب الضالة وما نعرفت وعدم جاهزية الملاعب، وكل نهار كيجبدوا شي تصاور، حتى ملي دشنا الملعب نتاع مولاي عبد الله قال لك أودي c'est du Photoshop. دابا نعرفوا ونتكلموا بالوضوح تام، وتطور النقاش حتى وصلنا ودي غادي نقاطعوا واحد اللاعبين، وهذوك اللاعبين راه ولادنا. حنا الفريق الوطني اللي تكلمتي عليه راه واحد من ايت بوكماز وواحد من الخميسات، علاش نقاطعوا هاد الدراري؟ اش دار لنا حكيمي باش نقاطعوه؟ ياك حكيمي ولد القصر الكبير كلا كاع البصاره مع سي سيمو. كيفاش؟ علاش نقاطعوا هاد الناس؟ كيفاش نقاطعوا؟ ولكن راه من تتكون الامور غير موضوعية ولا تنبني على اسس راه تتنكسر في الحين. انا نقول لك اليوم كاس افريقيا تعطات 500,000 فنايدي، فيها اكثر من الثلث جايين من برا، وخصنا نستغلوا كاس افريقيا باش يكون عندنا جوج د المواسم السياحية الموسم المقبل ان شاء الله، يكون عندنا واحد في ديسمبر وجونفي، ونستقبلوا المئات الالاف والمليون اللي غيجينا من برا، ونستافدوا اقتصاديا، وتستافد مراكش، وتستافد الصناعة التقليدية. هذا هو استثمار الفرص. ومن بعد يجي يكون عندنا الموسم الصيفي. هذا هو الواقع اليوم. الواقع اليوم هو التذاكر تاع الفريق الوطني sold out من بعد ساعة العرض نتاع البيع. اش من مقاطعه، اش من نقاش، عن ماذا نتحدث؟ هذوك راه ولاد الشعب المغرب. بالعكس خصنا جميع كل واحد من موقعه نرسل الرسائل الإيجابية لهؤلاء الشباب اللي يخصهم يقلبوا على واحد الكاس ما شفناهاش من 1976 اللي سميتها كاس افريقيا للامم، واللي المغاربة علائيين ماشي كلهم، كاينين بزاف ما تعرفوش الكره، ولكن ملي دخلت فيها شوية السياسة ولاو خبراء. شوية ولاو خبراء وتيهضروا على جغرافية الملاعب. ما نرجعش لهادشي، ما ننساه، نساه. كاين.